السلام والرحمة يا خليفة. مساك الله بخير. مرحبا بك، أهلا وسهلا. والله يا شيخ صراحة نحبك محبة الأخو يطول في البحرين. الله يحفظك. نتمناك لو تجي عندنا البحرين. إن شاء الله، عسى يكون قريبا. كيف حالك شيخ؟ الحمد لله بخير، تفضل. أول طال عمرك بغيت أسأل ربي إنه يسامحني ويغفر لي. نعم. على كل ما بدر مني من أخطاء. نعم. وأقول حق زوجتي السابقة سامحيني، أنا غلطت في حقك كثير. واللي صار طال عمرك إنه في ناس تدخل في البيوت وهمها الوحيد إنها تخرب العلاقات. نعم. مثل ما صار عندي أنا 15 سنة زواج، في لحظة اخترب كل شيء ووصلنا للطلاق. نعم. أنا الحين بس لأن إن شاء الله أنا رايح مع إخواني في اليمن، وبغيت بس أسلم عليك وأقول أوصل رسالتي حق زوجتي السابقة، إن شاء الله تشوف البرنامج وتسمع صوتي، إن أنا أقول لها سامحيني وسامحيني على كل بدر مني. أم إيش هي زوجتك؟ نعم. أم إيه؟ أم إيه؟ أم ماذا؟ أم سارة. أم سارة، إن شاء الله تسمعك أم سارة. حابة تقولها تعتذر لها؟ الحمد لله خلاص الحين اللي صار صار، وإن شاء الله الله يوفقها آمين. أتمنى لها إن شاء الله حياة سعيدة إن شاء الله. وأنت ساير اليمن؟ إن شاء الله. الله يوفقكم إن شاء الله، قول آمين. الله يسلمك. ويردك للبحرين سالم غانم إن شاء الله. الله يسلمك طال عمرك. آمين. وإن شاء الله رسالتك هذه توصل لأم سارة وتصلح القلوب.